تبقى ذكريات ماضينا حكايات صامتة تركت في قلوبنا أثرا لا يزول. صناعة التحت طالت عمركم هي من الموروث الشعبي، فكان قبل كسرة الأثمد يجلبونها من الخارج، فتجيبها الكسرة الأثمد هذه جابت الحرمة طالت عمركم وحطتها في ماي، فقبضتها نشفتها حطتها في منحاز ورشاد ودقتها لين تنعم. يوم تنعم يبونها مسحنة في كذا حصى طويلة زين وفرخة، هاي الفرخة المسكة يقبضوها طالت عماركم سحنوا لين نعموا. يوم نعموه جابوا له ماعون انزين عليه خلقه وقايه ولا خلقه شربت اي شيء انزين ونخللنا عده مرات، وهاي ترد النخالة مرة ثانية حطوها في المنحاز وردوا دقوها مرة ثانية، قبضوا وردوا بعد مرة ثانية سحنوا 3-4 مرات لين ما ينعم يستوي نعيم مرة تقولين يعني بقولش أنعم من الطحين. ويابوا له مشاحل وحطوا في المشاحل وشحلوا به. والله تعلمت أنا يوم صغيرة، كان عمري على 10 سنوات 8 سنوات كذي، علموني يعني أمهاتنا. أول كان بعد ما في كاجوجة، ما في دحارج مثل هاي، يعني كانت على عصا يسوون لنا ويحطون على القوطي، يحطون لنا قوطي ونتعلم فيه. جبنا التلي وجلسنا فكرنا سوينا ميداليات، سوينا تاجات، نفكر كل ما فكرنا بشي جتنا الفكرة سوينا، كل ما جتنا فكرة سوينا. يعني وعلمنا اللي صغارية، قلت تعالوا أمي نسوي وياكم، يسوون ويانا يخيطون ويسوون ونركبه يعني أساسا ما نبغى يعني يكون يندرس مولي ما حد يشوفه، ما حد يعرف شو هذا شو شكله، يشوفونه كذي بالمنظر وما يعرفون كيف تصريفته، يعني لازم يكون موجود. البنات الشابات يعني لازم يكونوا يتعلمون، وعلمنا ما شاء الله الحمد لله أجيال يعني تعلموا والحمد لله. من طلعنا ما عرفنا شغلة غير هذا، يعني هاي كاجوجتنا بإيدنا ونشتغل. خلصنا شغلنا البيت ردينا على هاي، وهذا شغلنا. البحر له ناس لفيحة يعرفون التوح من اليرة، مو بكل من طاح سريحة قال هذا خيط وغيره. يا هي يا هي يا الله يا كريم رحمن يا دولة الإمارات سابقا نقول الإمارات المتصالحة من أبو ظبي ودبي والشارجة إيمان وبيوين وراس الخيمة والفجيرة عايشين على البحر، أصحاب البحر في البحر وأصحاب البر في البر. وأكثر ما يكون أيام مثلا أيام القيض لما تطلع الساعة الغص طبعا في 4 فترات. الأطفة اللي في الغص مثلا احنا ما تقوم بناية إلا بالقواعد، ما تقوم سفينة إلا على البيس اللي هو تحت في السفينة وميل الصدر وميل التفر، إذا وصلت هذا قام السفينة. هنا صنعوا روحهم حتى في أيام الحمل على صنعة الأبواب قبل في راس الخيمة صنعوا الأبغال الكبار في الظهر يعني بالظهر راس الخيمة. كل صناعة الصمن كانت عندنا، ما عاد الساي يجينا من الهند. الحين الساي كثر من بورا ما أدري وين، لكن لو رجعنا الساي الهندي هو الأصل. في نعمات تقال في البحر، في نعمات تقال في البر، ولكن نعمات في البحر مثل ما تقولن أكثر غزلي وبعد. وكل حد يعني خاصة في الغوص يبغون يقصروا الوقت، يعني يصير ذنب لو قصير لكن له مغزى ولا معنى ولا مركب
قصيدة. هذا كان حوز أهل الباب المفوض يبتم من الوعدة، لكن شنو هاي مهذفة بيوين شنو وشاك من مهذب قلت له العطشان ما يصرف. الثاني قال لي كيف اللي عطشان ما يشرب، كيف اللي وربيان تسجونه مرحبا مركب الحمال بايقرب والبدن كبات ودونه. تعلمت أن البحار ليست مجرد مكان بل شعور. وما ممكن نفصل ما بين جلفار واللؤلؤ، لأن أصلاً ما أبرز جلفار في العالم هو اللؤلؤ والمكانة العظيمة اللي كانت للؤلؤ في هذه المنطقة. ويمكن آخر جيل يعني كان حضر الغوص التقليدي غادر من أكثر من 20 سنة، ما عاد حد موجود من كبار السن اللي شاركوا في الغوص. فلذلك الدور والمهمة والمسؤولية علينا نحن الجيل اللي شاف غواصين. ممكن أنتم أعماركم ما لحقتوا على يدودكم اللي غاصوا، نحن لحقنا وشفناهم يغوصوا. أنا كنت أتحدث في موضوع إحياء ثقافة اللؤلؤ، كان في تنمر علي، في ضحك، وفي أن لا هذا من سابع المستحيلات، الدولة أصبحت دولة نفطية، الخليج صار ينتج النفط، الآن تنوع في الاقتصاد، تنوع في مصادر الدخل، الرجوع إلى الماضي هو شبه مستحيل. كان في اعتقاد على أنه ما عاد في موجود محار، والمراكب الخشبية ما تصلح يعني تبحر في البحار. شجعت ونزلت بفكرة نزول المراكب في البحر والإبحار فيه. فلذلك هذه 3 وصايا أنا أوصي فيها الجميع: الشغف والمثابرة والصبر. كنت في بداية الأمر أصلي في الشباب في سكن الطلاب في جامعة الإمارات، ثم بعد ذلك خرجت من الجامعة وبدأت أتطوع في الصلاة في مسجد الشيخ راشد في صلاة القيام وصلاة التراويح، إلى أن تعرفت لي العم عبد الله العماش هناك، فقال لي: أنت لا تصلح إلا أن تكون إمام للمسجد. في الواقع هو كان الدافع الرئيسي في رغبتي في أن أكون إمام وخطيب في المسجد. في السابق يعني أنا أدركت أيام التسعينات، ففي أيام التسعينات طبعاً كانت الحياة نوعاً ما بسيطة. لماذا؟ لم يكن هناك الانفتاح الذي نراه اليوم. المجتمع اليوم والناس يعني صار كثافة في السكان لدينا، خصوصاً من الناس المقيمين يعني الذين يأتون من الخارج، وهذا من فضل الله عز وجل لنا في دولة الإمارات العربية المتحدة. في السابق كانت الحياة بسيطة ولله الحمد. من الأمور التي يعني نشاهدها اليوم وفي الحقيقة نحن نسعد بها إقبال الشباب للصلاة ومحافظتهم على صلاة التراويح وصلاة القيام. في الواقع يعني في السابق لم يكن هكذا. اليوم ما شاء الله يعني في إقبال من الشباب صغارا وكبار للمحافظة على هذه الصلوات. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. حيث الرمال والبحار والجبال هنا أنتمي أنادي الفار.